هاي شباب، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله كلكم. النهارده السيشن الخامسة. اوكي. واكتشلي من اول السيشن الخامسة هنلاقي نفسنا في الجرامر بناخد حاجات اخف شوية. يعني ناخد يعني في الكتاب اللي هو الجراماتيك اكتيف ده اللي هو اللي بنبدأ بيه السيشن. هناخد حاجة واحدة. تمام، هنفضل كام سيشن كده على نفس الحال ده. خلاص. ولكن طبعا ثابت معانا ان احنا في السبيكتروم كل سيشن بناخد نص الكابيتل. خلاص. يعني اول سيشن خالص اخدنا فيها كابيتل اللي هي السيشن التالتة. الموضوع كان خفيف شوية، يعني ما خدناش نص يعتبر، لكن ايه هندلنا الدنيا يعني. اوكي. آه هنا بقى لا، الموضوع هيطول شوية. مش يطول قوي، هو الفكرة يعني يعتبر النهاردة هناخد حاجات جديدة مهمة، ولكن بالنسبة للفوكاب خلاص. فدي الفكرة، هنقعد نزيد فيه نراجع على حاجات معينة، فهو ده اللي بس اللي هيطول السيشن بتاعت النهاردة. المهم هناخد النهاردة حاجة اسمها zusammengesetzte Verben. يعني ايه zusammengesetzte Verben؟ يعني فيربات بتيجي معاها زي آه أجزاء أو مقاطع، أو ممكن نقول حروف جر هنا. إن هما حاجات بيجوا سوا. اوكي. وزي ما قلت زمن جيزيتس ده يعني يعني هي بتيجي مع بعض او combine together، او ان هما بيتكونوا مع بعض او بيتألفوا مع بعض. فهنا فيربات بتيجي مع حاجات معينة فبتتغير معناها. زي عندنا aus sein، احنا اخدناهم المرة اللي فاتت حاجات شبه كده، زي ما اقول لك جيتارة spielen، دويتش lernen. فالحاجات دي حتى كنت بقول لكم بنجيب النومن، هيبقى يعني عندنا هنا كنا بنقولها زي ما قلنا جيتارة شبيلن مش عارف ايه، كنا بنقول جيتارة مثلا هتبقى هي الجزء اللي بيتحدث آخر الجملة، وشبيلن ده بيتصرف عادي رقم اتنين في الجملة. نفس الموضوع aus sein an sein zu sein auf sein da sein weg sein dafür sein ايه dagegen sein. ناخد معانيهم. aus sein، تمام. لما اقول ان aus sein احنا عندنا عامة حاجتين لما بنعبر عن حاجة بتتقفل او بتتفتح. اول حاجه نوع الحاجه دي ايه الاول، يعني زي هنا مثلا ده الحاجات دي الكترونيك وحاجات ميكانيكال. يعني ايه يا جو؟ الالكترونيك بتدوس على زرار عشان تتقفل او ايه تتفتح، خلاص، زي الراديو، التلفزيون، الحاجات دي. الميكانيكال دي حاجات عشان تفتحها وتقفلها لازم تتحرك، زي الباب، الشباك، الحاجات دي. خلاص. كل واحده ليها ايه سكيما، او كل واحده ليها طريقه ان انا اعبر ان هي بتتفتح او تتقفل. تمام. زي فكره في الانجليش احنا عندنا turn on وturn off، close واوبن. close واوبن للبيبان والحاجات دي، turn on turn off للحاجات اللي بتدوس عليها الزرار. يعني النور مثلا هقول turn on the lights. اوكي، نفس الموضوع احنا برضو لما نفتح النور هنستخدم ايه الحاجات الالكترونيك او بند الحاجات الالكترونيك. يعني لما اقول مثلا aus يقفل وتسو يقفل، فبنجمعهم في حاجتين، اللي هو هنجيب حد قوي كده، تمام، اللي هو زيوس. زيوس ده هيعرفني ايه؟ زيوس ده اكني هو واقف كده قاعد يقفل اي حاجه، تمام، بيمنع اي حاجه ان هي ايه تدخل. خلاص، حد كده ايه هجمه كده وبتاع، ومن الميثولوجي الاغريقيه فهو بيقفل. فعندنا تسيوس او زيوس، تمام، متكون من تسو واوس. خلاص. يبقى تسو يقفل الميكانيكال وايه، واوس يقفل للايه، للالكترونيك. نسيت انه ميكانيكال انه الكترونيك، يعني ايه بالترتيب؟ مي انا، مي زيوس، انا زيوس، تمام. المفروض يعني زيوس او اي حاجه، بس هنعتبرها مي زيوس. فمي اهي ام ميكانيكال مع تسو وايه، واي الكترونيك مع ايه اوس. اوكي، خلصنا كده. يبقى لما اقول
Der Fernseher ist aus. يعني التلفزيون مقفول. أو بمعنى أصح معنى آخر ausgeschaltet إيه sein يعني مقفول برضه. Turn it off. Die Tür ist zu. الباب مقفول يبقى geschlossen إيه sein. Closed. خلاص. اوكي. طب ان فاضل لنا ان sein عامله زي turn on حرفيا on ان. خلاص. يبقى ان دي اللي هي يفتح، ولكن للالكترونيك جاي من turn on. خلاص. يبقى eingeschaltet ايه sein يعني ايه turn it on. فاضل لنا اخر واحده auf، هي بقى دي اللي يقفل ولكن للميكانيكال. خلاص مش للالكترونيك. تمام. فöffnet ايه sein اللي هو opened. خلاص هي open حاجه. تمام. يبقى دي Tür ist auf. التلفزيون ايه الباب قصدي مفتوح. der Fernseher ist an جاي من on يبقى ايه مفتوح. خلاص او شغال بمعنى صح. عندنا بقى da sein و weg sein. weg sein اللي هو راح ماشي مش موجود. da sein يعني موجود او هنا او كده. خلاص. يعني anwesend sein اللي هو موجود. verschwunden sein ايه مختفي او مش موجود او راح. das Geld ist da الفلوس هنا اهي موجودة. أو das Geld ist weg. das Geld ist weg مش موجودة راحت اختفت. خلاص. بعد كده ich bin أو dafür sein و dagegen sein. dafür sein معناها einverstanden sein اللي هو يأكسبت حاجة موافق. etwas gut finden يلاقي حاجة كويسة. يبقى ich bin dafür أنا موافق على كلامك like. تمام. dagegen sein لا انا رافض او انا ضد كلامك او مش موافق او مش لاقي ده كويس يعني. يبقى nicht einverstanden sein انا مش موافق او etwas nicht gut finden انا مش لاقي ده كويس. عندنا بقى اخواتهم بقى los sein يعني حاجه بتحصل activität زي abends ist hier viel los. بالليل بيحصل حاجات كتير قوي. dabei haben ياخد حاجه معاه. mitgebracht haben يعني يجيب حاجه معاه. haben Sie die Dokumente dabei انت معاك الدوكيومنتس ولا لا جبتها معاك ولا لا. وanhaben اللي هي Kleidung tragen يلبس هدوم. تمام. du hast eine schöne Jacke an انت لابس ايه جاكيت حلو قوي. زي ما اتفقنا عمنا القناص ده رامي السهام. الفيرب بيبقى رقم 2 والسهم اللي هو بقيه الفيرب. اي حاجه عامه يا شباب خدوها قاعده في الالماني عشان هناخدها كتير المرات الجايه. لما يبقى عندي فيرب ومرتبط بحاجه تانية جزء تاني الفيرب اللي متصرف هيجي رقم 2. خلاص زي هنا اهو sein وhaben وهكذا. بقيه جزء الفعل اللي مرتبط بيه بيتحدث في اخر الجمله خالص. خلاص. وافتكروا عمنا رامي السهام ده. خلاص. اوكي. هنا بقى عايزين نستخدم اهو auf او an او zu او aus. لو ناسي كل حاجه تبع ايه فارجع الخمس دقايق اللي فاتوا كده ايه راجع عليه. Ich schalte das Radio ein. einschalten يعني يفتح. تمام. يبقى jetzt ist es هو ده راديو يبقى حاجات الكترونيك. انا فتحته يبقى ايه an اللي هو زي on. Er schaltet das Radio wieder aus. وقفل التلفزيون ايه او الراديو تاني. jetzt ist es ايه قلنا aus zu aus زيوس. يبقى ايه اتقفل. انا عايز اقول دلوقتي الراديو اتقفل يبقى دلوقتي هو بيكون ايه مقفول. Er öffnet die Tür هو فتح الباب. jetzt ist es sie دلوقتي بيكون على الباب يعني auf مفتوح. خلاص. Er schließt das Fenster هو قفل الشباك. jetzt ist es ايه قفل يبقى zu قلنا زيوس اللي بيقفل zu. خلاص. وادي اهو عشان ايه نراجع عشان an يفتح aus يقفل auf يفتح ميكانيكال zu يقفل ايه ميكانيكال. خلاص. بس عندنا da و weg. Nein, das darf doch nicht wahr sein. ده مش ممكن يبقى حقيقي. mein Auto ist كذا. ich gehe sofort zur Polizei. انا هروح دلوقتي حالا للبوليس. يبقى ايه
عربيته اتسرقت يبقى ist weg، مش موجودة، راحت. Hallo Ulrika, Klaus ist wieder كذا. Ist gestern Abend aus dem Urlaub zurückgekommen. Hallo يا Ulrika, Klaus بقى كذا تاني. هو امبارح جه من ايه؟ من الاجازة تاني. خلاص، يبقى ده بقى موجود، هو امبارح جه من الاجازة، فايه يبقى موجود. Ich verliere alles. انا بفقد كل حاجة، بضيع كل حاجة. Mein Schlüssel ist wieder كذا. Ich habe ihn in meiner Jackentasche gefunden. المفتاح بتاعي بيكون تاني كذا. انا لقيته في الجيب الجاكيت بتاعي. خلاص، ولكن aber jetzt ist mein Handy كذا. wo kann es nur sein؟ هو فين ممكن يكون دلوقتي؟ دلوقتي الموبايل بتاعي بيكون كذا، هو ممكن يكون فين؟ يبقى انا لقيت المفاتيح بتاعتي. mein Schlüssel ist wieder da. انا لقيتها في كذا، بس دلوقتي ايه الهندي بتاعي ايه؟ weg، يعني ضاع، راح. وكان es nur sein، هو ممكن يكون فين دلوقتي؟ بعد كده sollen wir ins Kino gehen؟ احنا المفروض نروح الكينو. فهنا dafür وده gegen، تمام، مع او ضد. فطبعا هنا يا يبقى ich bin dafür، انا مع ده، تمام، انا موافق. خلاص. bist du für oder gegen nukleare Energie؟ هل انت مع ولا ضد nuclear energy؟ ich finde das zu gefährlich، انا شايف ده حاجه خطيره. ich bin ايه؟ dagegen، انا ايه؟ ضد ده، او مش شايف حاجه كويسه يعني. sollen wir ein Geschenk für Lukas und Merle kaufen؟ المفروض نشتري حاجه هديه كده للوكاس وميرلا. طبعا بيقولوا ايه؟ يا ich bin ايه؟ dafür، ايوه انا مع ايه؟ مع ده جدا. ich wohne in einem kleinen Dorf. انا بعيش هنا nichts los، يعني ما فيش حاجه بتحصل كتير. في los يعني حاجات كتير بتحصل. ich wohne in einem kleinen Dorf، بعيش في قريه ايه؟ قريه صغيره. am Wochenende ist hier في الويك اند هنا بيكون طبعا ايه؟ nichts los، مش حاجات كتير ايه بتحصل. im Urlaub war es toll، في الاجازه كان الموضوع عظيم قوي. jeden Abend war Disco، كل يوم كان ايه؟ ديسكو. es war immer كان على طول بيبقى فيه في لوز، حاجات كتير بتحصل. برلين ist die Hauptstadt، برلين بتكون العاصمة. da gibt es viele Angebote، في حاجات كتير تتقدم يعني. es ist immer viel los، هنا ايه؟ على طول حاجة بتحصل. im Sommer sind hier viele Touristen، هنا في الصيف بيبقى فيه tourists كتير، سياح وكده. aber im Winter ist hier ايه؟ nichts los، ولكن هنا في الشتاء ما بيبقاش فيه كتير ايه؟ حاجات بتحصل. بعد كده an ودabei. an ما بتيجي مع haben بتبقى يلبس، ودabei يبقى mitgebracht، اللي هو يجيب حاجة معاه. خلاص. فلما اقول لك er hat heute seine Handy nicht كذا، er liegt hier auf dem auf dem Tisch. هو هترجم الواحد اللي هو على الهندي الموبايل موجود على الترابيزه، تمام. يبقى هو ما جابهوش معاه النهارده، او ما اخدهوش معاه النهارده، بمعنى صح. يبقى ايه؟ dabei. هو ما جابش الهندي معاه النهارده، هو ايه؟ سايبه ايه؟ الهندي على الترابيزه. Er hat eine schicke Hose كذا. er sieht gut aus. هي كذا، لا يعني عامة ترجمة تبقى لابسة بنطلون شيك قوي، او هو لابس بنطلون شيك قوي. ده شكله حلو قوي عليه. خلاص، او هو شكله حلو ايه؟ يبقى an haben jetzt. haben Sie Ihren Pass كذا؟ هل انت جبت الباسبور معاك؟ dann können Sie sofort den Antrag stellen. يبقى انت تقدر ايه؟ تكمل تحط الابلكيشن، او تكمل الابلكيشن يعني على طول، تمام. يبقى ايه؟ ده باي اللي انت تجيب معاك. stell dir vor، انت متخيل sie hatte in der Oper eine Jeans كذا. انت متخيل دي لبست في الاوبرا جينز، تمام. فدي ايه؟ ان طبعا. اوكي. عندنا هنا بقى تجميع الخيرات ربنا كلها هنا، كل الحاجات اللي المفروض ممكن نستخدمها هنا. heute Abend ist hier nichts، طبعا nichts يبقى لوز على طول. هنا النهارده بالليل ما بيحصلش حاجات كتير. tut mir leid das Buch habe ich nicht، انا اسف بس الكتاب ايه؟ ما جبتوش معايا. على طول بنقول الجمله دي. يبقى ايه؟ dabei. طبعا هنا في nicht، يبقى هنا es ist eiskalt، الدنيا ساقعه قوي، تمام.
warum ist denn schon wieder das Fenster كذا؟ ليه الشباك ايه مفتوح تاني؟ يبقى ايه؟ يبقى auf. تمام، مفتوح. طبعا دي الحاجات في الميكانيكا، لان فenster ايه بيتفتح ويتقفل بالحركه. Das ist Pech. Das Geschäft hat Mittwoch Nachmittag immer الموضوع سوء حظ قوي. المحل على طول بيبقى مقفول. هنترجمها بقى بالاجابه. كل يوم اربع ايه بعد الظهر. يبقى ايه هنا هنعتبرها ميكانيكال ولا الكترونيك؟ طبعا المحل مش هيتقفل الكترونيك يعني. تمام، فالا لو حاجه حديثه يعني فاتسو. خلاص، يعني حتى احنا بنقولها ايه closed opened في الانجليش. تمام، يبقى تسو. sollen wir uns ein neues Auto kaufen؟ احنا المفروض نشتري عربيه جديده. يقول له nein ده ich bin ايه dagegen، انا ايه انا ضد ده. das ist zu teuer، ده ايه ده غالي جدا. meine Tasche ist كذا، das ist ärgerlich، ده مضايقني قوي. alle meine Dokumente sind in der Tasche، كل الدوكيومنتس بتاعتي بتكون ايه في الشنطه. يبقى الشنطه بتاعتي ايه راحت اتسرقت او whatever ist weg. تمام، ده مضايقني عشان كل الدوكيومنتس فيه. es ist zu dunkel، الدنيا ايه دونكل، الدنيا ضلمه قوي. das Licht ist كذا، طبعا ايه الدنيا ضلمه خلاص النور ايه مطفي. تمام، يبقى ايه قلنا aus، قلنا عمنا زيوس. mach es doch bitte an، يا ريت تفتح. خلاص. was hast du denn an؟ ايه اللي انت لابسه ده؟ die Hose sieht unmöglich aus، شكل البنطلون مش ممكن خالص. هنا بقى عايزين نغيرها بطريقة تانية. يعني هنا لويزا trägt ein rotes Kleid، يبقى بدل ما اقول ايه هقول لويزا hat ein rotes Kleid ايه an. تمام، يبقى an haben. was ist passiert هنشيل ايه was ist passiert ونخليها los. تمام، يبقى was ist los. تمام، اللي هو los sein يحصل، passiert يعني يحصل. läuft das der Fenster، شغال التلفزيون ده. تمام، يبقى هخليها ist der Fenster an، هل هو سوري فان زي الفان زي شغال. تمام، او مفتوح. sie hat die Augen geschlossen، يبقى sie hat die Augen ايه عشان geschlossen خليها ايه مقفول. الجشلوسة عامة مقفول، يعني هي قافلة عينيها يبقى حاجة ميكانيكال يبقى تسو. يبقى sie hat die Augen zu أو sie hat die Augen ايه zu، هي قفلت ايه العينين. war حلمي gestern im Kurs، هل هو ايه كان موجود امبارح. تمام، ممكن اخليها ايه ist حلمي gestern da، او war حلمي gestern da، اشيل im Kurs واخليها da على طول. هل كان موجود. hast du das Buch mitgebracht، هشيل mitgebracht وخليها ايه dabei. hast du das Buch dabei، هل جبته معاك. das Licht ist nicht ايه eingeschaltet، النور ايه مش مقفول. يبقى nicht هنشيل ايه eingeschaltet وخليها ايه nicht سوري einschalten ايه مش مفتوح. يبقى ايه ist nicht an، مش مفتوح. خلاص، ده كده ايه جرامر عندنا النهارده يا شباب، او حاجه بسيطه خفيفه لذيذه كده نقزقز بيها النهارده. خلاص، بعد كده بناخد تاني جزء بقى يا شباب في السيشن، الا وهو الكتاب نفسه. اوكي، Kapitel 2 عن فكرة البروف und Familie. تمام، العمل والأهل. خلاص، بنلاقي إن إحنا بنتكلم عن أكتر من حاجة. أول حاجة eine Berufe und Tätigkeiten nennen. einige Berufe und Tätigkeiten nennen، نتكلم عن بعض أو نلست بعض الأعمال أو الوظائف أو المهن والتيتشكايتن بتاعتها والمهام بتاعتها. زي كنوت ist Student،
كنوت بيكون طالب. liest viele Bücher. هو بيقرأ إيه؟ كثير من الكتب. über den Beruf sprechen اللي هو يتكلم عن الشغل نفسه. تمام، أسأل عن الشغل مثلا. was sind Sie vom Beruf؟ أنت بتكون إيه وظيفيا وهتاخدها. Gegenstände aus Beruf und Alltag benennen. الأشياء من اللي بتبقى موجودة في الشغل وإيه، ونقولها إيه على مدار يومي، زي der Stift, die Lampe, das Handy وهكذا. خلاص. اتعلم verstehen هنفهم النهارده أخيرا نقول الأرقام ونتكلمها ونفهمها. Einfache Informationen über Länder und Sprachen verstehen. نفهم معلومات بسيطة عن الدول واللغات. زي الحاجتين دول هناخدها إن شاء الله. einen Text über eine Familie verstehen. نفهم تكست كده بسيط عن الفاميليا العيلة. تمام. Das ist Peter, der Mann von Lucia أو Lucy whatever. ده بيتر إيه زوج الولاية. Über den Familienstand und verwandte sprechen. إن أنا أتكلم عن الحالة الاجتماعية والأقارب، زي ich bin verheiratet أنا إيه متزوج. ein Kennenlerngespräch führen، إن أنا أقود محادثة أنا بتعرف فيها على حد، زي hallo ich bin Marie und du وهكذا. بنبدأ بأول حاجة البروفة und Tätigkeiten. تمام. المفروض نسمع واحنا بنسمع نردد وراه، ولكن انا هقولهم الاول ونترجمه وبعد كده عشان نسمع واحنا ايه فاهمين. Heinz ist Künstler. Heinz ist Künstler بيكون رسام، يبقى احنا بنستخدم verb sein عادي بيكون كذا. malt Bilder، هو بيرسم ايه او بيلون صور. خلاص. Otto ist Kellner، Otto بيكون جرسون. bedient Gäste، هو بيخدم الضيوف. Der Junge ist Arzt، der Junge بيكون دكتور. untersucht Patienten، هو بيكشف على المرضى. Paul ist Informatiker، باول بيكون ايه شخص تكنيكال يعني IT بتاع حسابات ومعلومات. entwickelt Computerspiele، هو بيطور ايه كمبيوتر جيمز. Frau Keller ist Lehrerin، Frau Keller بتكون مدرسة. Sie unterrichtet Kinder، هي ايه بتشرح او بتدرس للأطفال. Frau Müller arbeitet als Assistentin، هي بتكون بتشتغل كمساعدة. Sie schreibt viele E-Mails، هي بتكتب كثير من الإيميلات. Knut ist Student، Knut بيكون طالب. liest viele Bücher، هو بيقرأ كثير من الكتب. Herr Faber arbeitet als Architekt، بيشتغل كمهندس معماري. präsentiert oft Projekte، هو بيقدم أغلب الوقت projects. Eva ist Ingenieurin، Eva بتكون مهندسة. Sie konstruiert Solarautos، هي بتصنع Solar Autos، عربيات اللي بالطاقة الشمسية. Sie hat viele Besprechungen، يعني عندها كثير من الميتنجن. ميتنجن حلوة دي، جمعتها بالألماني meetings. خلاص. هنسمع الأوديو وبعد كده نكمل. Kapitel 2 Aufgabe 1 Berufe und Tätigkeiten. Heinz ist Künstler. Er malt Bilder. Otto ist Kellner. Er bedient Gäste. Dr. Jung ist Arzt. Er untersucht Patienten. Paul ist Informatiker. Er entwickelt Computerspiele. Frau Keller ist Lehrerin. Sie unterrichtet Kinder. Frau Müller arbeitet als Assistentin. Sie schreibt viele E-Mails. Knut ist Student. Er liest viele Bücher. Herr Faber arbeitet als Architekt. Er präsentiert oft Projekte. Eva ist Ingenieurin.
Sie konstruiert Solarautos. Sie hat viele Besprechungen. تمام يا شباب، يبقى كده ايه سمعناه. باي ذا واي الاوديوز لازم يا شباب نسمعها اكتر من مره، لازم نعملها ميرورنج، نحاول نقلدها او نتكلم زيهم عشان نجت a little bit of accents بتاعتهم او الطريقه اللي هم بيتكلموا فيها، حتى الانتونيشن. خلاص. بعد كده بيغوفة، هنا ان انا ازاي انث او اخليها مؤنث، يعني اخليها الفيميل فيرجن من المهنه. في الاغلب بنزود اي ان، تمام، مش في الاغلب يعني كله، ما عدا بعض الحاجات بنزود مثلا املاوت، بتختلف في حاجات بسيطه يعني. مثلا كونستلا بتبقى كونستلاغن المؤنث بتاعها. طبعا بنغير كمان الاداه، يعني ده كونستلا المذكر تبقى دي كونستلاغن المؤنث، ده كلنا هتبقى دي كلنغن برضه دي Kellnerin. Die Ärztin تبقى der Arzt. Die Informatikerin تبقى der Informatiker، هتشيل الايه؟ ال en info دي او Matiker. Der Lehrer تبقى die Lehrerin. Der Assistent تبقى die Assistentin. دي اي ولا هي اي يعني Assistentin. Die Studentin تبقى der Student. وباي ذا واي ده طالب جامعي. الطالب بقى ثانوي او اعدادي او كده بيبقى اسمه شيلا. دي او املاوت، تمام، يبقى اس سي ها او املاوت ال اي ار. دي ارشيتكتن تبقى der ارشيتكت. der Ingenieur تبقى دي Ingenieurin. اوكي، بس نفس الموضوع. هنبدأ nennen Sie die Beruf قول الوظيفة. كاستن studiert Jura بيدرس الحقوق. يبقى بعد كده später يعني في وقت آخر أو في وقت لاحق arbeitet sie als Juristin. Juristin اللي هو إيه؟ المحامي يعني. أوكي يا شباب؟ يبقى Juristin اللي هو إيه؟ المحامي. بنركز بس في حاجة، إن verb أجي أهو arbeiten لما أجي أتكلم عن وظيفة بياخد إيه؟ als. يبقى إحنا أخدنا لحد دلوقتي wohnen in kommen aus arbeiten als. تمام؟ arbeiten als اللي هو يشتغل كذا. لو عايز اقول الشركه اللي انا شغال فيها او الشخص اللي انا شغال عنده، تمام، فبنستخدم باي، حرف الجر باي. يعني مثلا اقول مثلا ich arbeite als Informatiker مثلا bei Amazon مثلا او whatever. يبقى als المهنه، bei المكان. يوهان studiert Musik. يوهان بيدرس الموسيقى، يبقى ايه؟ später arbeitet er als ايه؟ Musiker. Musiker. يبقى أول واحدة أخدناها اللي هي يورستن اللي هو محامي، وموسيكا اللي هو ايه؟ موسيقى. لوكا studiert Physik. später arbeitet er، هنا بقى نكمل بقى er als، تبقى ايه؟ احنا خلصنا دي موسيقى، يبقى فيزيكا، تمام، فيزيائي، تمام. ماجت lernt kochen، بتتعلم ايه؟ الطبخ. später arbeitet sie عشان مؤنثة als Küchen، طباخ. مارتينا studiert Mathematik. مارتينا بتدرس الماثيماتكس. später هنقول برضو arbeitet sie als، واقول اي حاجة بقى هنا ايه؟ ماثيماتيكرين، ماثيماتيكرين. اوكي،
Georg studiert Journalistik أو Journalistik سوري. يعني دي عشان ما هتستخدم فرنش حاجة زي كده فتنطق جو. Journalistik بيدرس إيه؟ الصحافة. später برضو arbeitet als Journalist. Okay. Ivona später studiert Design, تدرس Design, يبقى später arbeitet sie عشان Ivona als Designerin. اوكي. بعد كده عايزين بقى نعمل شبيل الديالوج ده. تمام. ان انا لما اسال حد تمام bist du كذا، هل انت كذا، او sind sie كذا، ده له احترام، فيقول لي ja oder nein. تمام. طب was machst du als كذا، او was machen sie als كذا، يعني حضرتك بتعمل ايه في المهنه دي. تمام. فmachst du اللي هو machen يعمل، او machen sie als مثلا Künstler كرسام، فيقول لي مثلا ich male Bilder، انا بلون رسومات وهكذا. خدنا افعال ممكن تكون جديده شويه، طبعا احنا بادئين والحاجات دي، ولكن اهم حاجه لتصريفات النهارده عندنا verb lesen. تمام. احنا واخدينه قبل كده اللي هو يقرا. verb entwickeln اللي هو يطور. تمام. haben ده اخدناه اوريدي خلاص، اللي هو يملك verb to have. اوكي. lesen قلنا ده فوكال فيكسل مع الدو والا والاس وزي، الحرف المتحرك بس بيتغير والنهايات هي. entwickeln مشكلته مع الايش بس، هتحط الاي بعد الان بعد ال قصدي، دي بس الاختلاف، لان اوريدي في ايه قبل ال في ايه، فبدل ما هنحط ايه كمان لا هناخدها من الايه قبل ال وخلاص، يبقى انفيكلا خلاص. والباقي عادي جدا انفيكلت وهكذا. هعمل احنا قلنا مشكلته مع الدو والا والاس والزي، بنشيل البي خلاص. تمام. ازاي اسال بقى عن وظيفه لما اكلم حد، فاقول ممكن اقول له was sind Sie vom Beruf، انت بتشتغل ايه وظيفيا، او was machen Sie beruflich، انت بتعمل ايه وظيفيا برضو. تمام. ممكن اقول برضو was arbeiten Sie او arbeitest du whatever، انت بتشتغل ايه من الاخر. الرد ممكن يقول لي ايش بين كذا، انا بكون كذا على طول. ايش arbeite als كذا، انا بشتغل ايه انا بشتغل ككذا. اوكي. يبقى ممكن ايش بين كذا او ايش arbeite als ايه كذا، دي ودي ايه الاثنين متاحين. او ممكن يقول ايش بين كذا vom Beruf، انا وظيفيا بكون كذا خلاص. ممكن اساله بقى عن التيتشكايتن بتاعته او المهام اللي بيعملها، بس machen Sie als كذا، انت بتعمل ايه في الوظيفه دي، يقول لي ايش ماله ايش ليزه ايش اي بالضبط. تمام. اوكي. بعد كده بقى ناخد زيش فورشتلن، هنترجمها وبعد كده نسمع الهيورين بتاعها. زيش فورشتلن تعريف نفسه او نعرف نفسه. تمام. احنا اخدنا خلاص يعني تعريف النفس لغايه ما ايه ما رجعنا منه. تمام. فهنعيد تاني جزء وهنلاقينا بنزود حاجات تانية، يعني هلو ich bin كذا wie ist ihr Name اسمك ايه، انا اسمي كذا kommt sie aus Deutschland، سيادتك جاي من دويتشلاند ولا جاي منين. اساله هنا ja oder nein Frage، لا ja ich komme aus ايه دوسلدورف. تمام. انا جاي من ايه من دوسلدورف. لا وزي طب وانتي woher kommen sie جايه منين، ich komme aus كذا كراكاو بتاع الغريبه دي. فلها من كراكاو، طب انت بتعملي ايه هنا في فرانكفورت، was machen Sie hier in Frankfurt، تقول له ايه ich lerne Deutsch بتعلم الماني. was machen Sie beruflich، بتعملي ايه وظيفيا. sind Sie Künstlerin، انت بتكوني ايه رسامه، تقول له nein ich bin Lehrerin، انا بكون مدرسه. ich unterrichte Kinder، انا بدرس الايه للطلبه. und Sie طب وانت، لا ich arbeite als Manager، ich bin beruflich oft in ايه بولن، انا اغلب الوقت بكون ايه انا بشتغل كمانجر، واغلب الوقت وظيفيا بكون في ايه في بولن في ايه في فارشاو.
قالت له interessant, interesting. Sprechen Sie ein bisschen Polnisch? بتتكلم بولندي شوية؟ قال لها nein, ich spreche English. أنا بتكلم إنجليزي. Ich präsentiere auch Projekte auf Englisch. وبقدم البروجكت بتاعتي إيه؟ بالإنجلش. أوكي؟ نسمع الأوديو. Kapitel 2, Aufgabe 4a. Sich vorstellen. Hallo, ich bin Peter Schneider. Wie ist Ihr Name? Ich heiße Magdalena Nowak. Kommen Sie aus Deutschland? Ja, ich komme aus Düsseldorf. Und Sie? Woher kommen Sie? Ich komme aus Krakau. Ah, aus Krakau. Was machen Sie hier in Frankfurt? Ich lerne Deutsch. Und was machen Sie beruflich? Sind Sie Künstlerin? Nein, ich bin Lehrerin. Ich unterrichte Kinder. Und Sie? Ich arbeite als Manager. Ich bin beruflich oft in Polen, in Warschau. Interessant. Sprechen Sie ein bisschen Polnisch? Nein, ich spreche Englisch. Ich präsentiere auch Projekte auf Englisch. تمام يا شباب. ناخد بعد كده نفس الفكرة اللي احنا أخدناها قبل كده، إن احنا نعمل الديالوج ده. تمام. الديالوج لازم نعمله شبيلن، أو إن احنا نمثل الشكل بتاعه. أقول هلو إيش كذا، وأرد. حد تاني بعتنا بيرد هلو إيش هايسا كذا. kommen Sie aus كذا؟ nein أو ja إيش كذا. كم إيش kommen aus أي نيلة بقى. und Sie، طب وحضرتك wo wohnen Sie؟ ويرد. بعد كده زودنا بقى ان احنا ايه نسال عن الوظيفه. was machen Sie ايه beruflich؟ ich arbeite als كذا. او اسال بقى was sind Sie vom Beruf؟ ich bin كذا. بعد كده اسال على اللغات. خلاص. بس هنا احنا اخدنا في Aufgabe 1 بعض الtätigkeiten المهام، عايزين نوصلهم بقى ببعض. عندنا هنا bilder malen يلون او يرسم صور. Gäste كانت bedienen يخدم الضيوف أو يسيرف الضيوف. Patienten كان مع الطبيب. Patienten مرضى. untersuchen. تمام. اللي هو بعد كده ايميلز schreiben يكتب ايميلات. Deutsch lernen يتعلم دويتش ألماني. Computerspiele اسمه ده entwickeln يطور الألعاب الكمبيوتر. Kinder unterrichten يدرس للأطفال. Bücher lesen يقرأ كتب. Projekte Projekte präsentieren يعمل present أو يقدم projects بتاعته. Solar Autos konstruieren يطور أو يconstruct عربيات شمسية. Besprechungen haben يبقى عنده ايه meetings كتير أو meetings عامة. هنا جزء الفونيتيك. جزء الفونيتيك عندنا النهارده يا شباب بيتكلم عن حاجتين actually. أول جزء الفوت accent. تمام. الاكسنت أو الستريس بتاعت الكلمة. وتاني جزء إن احنا نسمع الكلمات نفسها. خلاص. وفي جزء تاني فين يا جو؟ ماشي، ما علينا، حصل خير. مش عارف هو عدى ولا ايه، بس قشطة يعني. المهم كان بعض اللي هو الاكسنت يعني. فالمهم اول حاجه ناخد الفوت اكسنت اللي هو في الفيرب. ايه الاكسنت دي يا شباب؟ اللي هو الستريس من الاخر. خلاص. ان انا ستريس او اقول او اركز على مقطع في الكلمه نفسها، وده مهم جدا. خلاص. يعني ما ينفعش اقول مثلا كلمه هنا زي ليزن. ليزن، بص انا طولت في اللي وزن اتخطفت. ليزن. ما ينفعش اقول لزين لزين، لا غلط، كلمه هتبقى غريبه. خلاص.
اغلب الكلمات الالمانيه الاكسنت بتبقى على المقطع الاولاني في الكلمه، اغلبها. خلاص. ولكن هنجيت انتو ديتيلز دلوقتي. يعني في لفعل اغلب الافعال الفيرب او الاكسنت بتكون على الشتامزلبم، المقطع الايه الاساسي، زي arbeiten، lesen، schreiben، hören، lernen. ساعات في الحته دي هيقول لك حتى arbeiten، يدي شويه كده شويه عشان يقول لك ان انا بستريس عليه. arbeiten، lernen. تمام. ف whatever يعني. انا بس عشان يبين لك ان انا اتكلمت على المقطع ده وبيقرا المقطع ده لوحده. arbeiten، lernen. تمام. فهيبين كده بسيطه. sprechen، malen، haben. خلاص. الفيرب مت البي والاند، المقطعين دول لما يبقوا في الاول برضو هستريس على الروت بتاع الفيرب نفسه. يعني دول بريفكسس او بريفكسر. تمام. اللي هو مقاطع اوليه. تمام. تبقى زياده على الفيرب، فانا بستريس على الفيرب نفسه بقى. خلاص. او الشتامزلب بتاعي برضو اللي هو بيبقى بعد البي اي او الاند، زي بدينن، entwickeln. حتى انتوا لاحظتوا احنا لما نضعنا entwickeln. تمام. بص ما قلتش entwickeln، لا entwickeln. خطفت المقطع الاخير والمقطع الاولاني والفي اللي ركزت عليه entwickeln. خلاص. كثير من الافعال اللي مع كلمه انت برضو بركز على المقطع اللي بعده، لان ده الشتامزلب. انت richten، انت suchen. تمام. وهكذا. في بقى المقاطع اللي بتنتهي بايغن غالبا، اللي فيها اي اي. تمام. زي ما الفيربات اللي فيها ايغن بتنتهي بايغن، فبستريس على الاي اي، الصوت بتاع الاي اي. زي فكره لو لاحظتوا انا كنت ببدا كونسترويرن بشكل مختلف شويه، بستريس على الاي، يبقى عشان الفكره دي كونسترويرن. تمام. studieren، formulieren، وهكذا. اوكي. نسمع الاوديو. Kapitel 2 Aufgabe 6 Phonetik. Viele Verben. Arbeiten, lesen, schreiben, hören, lernen, sprechen, malen, haben. Verben mit B oder ent. Bedienen, entwickeln. Viele Verben mit unter, unterrichten, untersuchen. Verben auf ihren, konstruieren, studieren, formulieren. تمام يا شباب. عندنا بعد كده الجيجنشتände für Beruf und Alltag. تمام. الاشياء اللي احنا بنلاقيها في العمل وفي العامة الالتاج اليوم. عندنا بنراجع على فكرة ان الماسكولين بيبقى der، الفيمينين بيبقى die، النيوترال بيبقى das. خلاص. ده احنا اوريدي واخدينه. فعندنا der Tisch ترابيزة، دي بريلا النضارة، das هندي، وبيتنطق هندي يا شباب مش هاندي، حتى هنسمعه في الاوديو. تمام. الناس بتستغرب كل مره لما بنطقه كده من اول الكورس، لا هندي، هو بينطقوه كده في الالماني. خلاص. دي تسايتونج الجريده، ده شتول الكرسي، دي اور الساعه، دي تاشة شنطه، das ميديكامنت الدواء، دي لمبه الاباجوره وتنفع على اللمبه نفسها، der Regenschirm المظله بتاعت المطر، دي زايتة الصفحه، دي تاسة او معنى صح دي تاسة. تمام. بتتخطف عشان بعديها دوبل اس. الفنجان، دي تشير الباب، das Bild الصورة، der Computer الكمبيوتر عادي، das Auto عربية، das Lehrbuch كتاب بتاع الكتاب بتاع التدريس او اللي هو الكتاب المدرسي، تكست بوك. خلاص.
دي Zeitschrift المجازين او اللي هو المجله. تمام. ده Schlüssel المفتاح. دي فلاشة الزجاجه. ده شتيفت القلم الجاف. ده كافيه ماشينه الكوفي ماشين. ده فوسبال كرة القدم. خلاص نسمع الاوديو وبعد كده نكمل. Kapitel 2 Aufgabe 7 Gegenstände für Beruf und Alltag. Der Tisch. Die Brille. Das Handy. Die Zeitung. Der Stuhl. Die Uhr. للأسف يا شباب معلش الكلاب مجنونة دلوقتي في الشارع. بما إني بسجل الفجر فغالبا ده الموسم بتاعهم يعني. فالمهم هنكمل نسمع. Die Zeitung. Der Stuhl. Die Uhr. Die Tasche. Das Medikament. Die Lampe. Der Regenschirm. Die Seite. Die Tasse. Die Tür. Das Bild. Der Computer. Das Auto. Das Lehrbuch. Die Zeitschrift. Der Schlüssel. Die Flasche. Der Stift. Die Kaffeemaschine. Der Fußball. اوكي يا شباب. نكمل. عندنا بعد كده فكرة البوت اكسنت. اسماء. لاحظ برضو ان هم ماشيين نفس الفكرة. تمام. فيلا نومن الاكسنت على الشتامزل المقطع الاساسي او الروت بتاع الكلمة زي نامه Zeitung, Flasche, Seite, Brille, Schlüssel, Lampe, Kellner, Lehrerin, Künstler. في بقى الحاجات الكومبوزيتا اللي اخدناها المرة اللي فاتت السيشن اللي فات. لو مش فاكرها ارجع للسيشن اللي فات. ما كنت شرحنا في السيشن اللي فات لانها مرتبطة بالنهارده. ان هو متكونة من مقطعين او كلمتين. فالاكسنت بيبقى على الايه الاستن فوت. فوسبال، Lehrbuch, Bildschirm, Schreibtisch وهكذا. طب الفريمدوörter الكلمات الأجنبية غالبا بتبقى على letzten Silbe أو المقطع الأخير زي Student, Patient, Medikament, Assistent, Ingenieur, Präsentation, Büro هكذا. اوكي نسمع الأوديو بتاعها. Kapitel 2 Aufgabe 8b Phonetik. Viele Nomen. Der Name. Die Zeitung. Die Flasche. Die Seite. Die Brille. Der Schlüssel. Die Lampe. Der Kellner. Die Lehrerin. Der Künstler. Kompositor. Der Fußball. Das Lehrbuch. Der Bildschirm. Der Schreibtisch. Fremdwörter.
Der Student. Der Patient. Das Medikament. Der Assistent. Der Ingenieur. Die Präsentation. Das Büro. تمام يا شباب. عندنا بعد كده بيقول لك welche Gegenstände sind im Kursraum؟ ايه الحاجات اللي موجوده في الاوضه بتاعت الكورس بتاعنا. طبعا احنا لو في كورس او كده بنسال السؤال ده، ولكن احنا عامه نشوف الحاجات اللي حواليك يعني. خلاص. يعني بيقول لك زعمل زي 6 Gegenstände، جمع كده 6 حاجات. وsuchen Sie im Wörterbuch، دور في الديكشنري كده die deutschen Begriffe، الاسماء الالمانيه بتاعتها. arbeiten Sie in Gruppe، präsentieren Sie die Gegenstände. اقعد قدم الحاجات دي. تمام. طبعا احنا اهم تip عندنا lernen Sie Nomen immer mit Artikel، نتعلم النومن على طول بالارتكل بتاعها. فعامة انا حواليا مثلا دلوقتي eine Flasche، viele Bücher، كثير من الكتب، وازازة مية. ايه تاني ممكن؟ ein Laptop، ein Handy، لابتوب وهندي، ومثلا Kugelschreiber، تمام، او اللي هو كولي، او اللي هو اسمه ايه لسه اخدنا شتفت، تمام، اللي هو قلم جاف. بس يعني كده كافي قوي. تمام. اوكي. هنا بقى ein oder kein، ان انا استخدم ein ولا kein. احنا خلاص خلصنا من الموضوع ده. تمام. ادي der Stift بتبقى ايه ein او kein Stift. die Brille بتبقى eine او keine. das Buch بتبقى ein او kein. خدنا فرق بينهم. ein بتبقى indefinite pronomen، اما kein وكاينه بتبقى ايه negation. سوري مش pronomen، indefinite article. وكاين وكاينه تبقى indefinite ايه او سوري indefinite negation article للنفي. فهنا ist das ein Bleistift؟ هل ده Bleistift؟ المفروض انا اقول الاول nein das ist kein Bleistift، لا ده مش Bleistift، بستخدمه kein. بعد كده اقول ان هو das ist الحاجه بقى. بس ادام انا اتكلمت عن حاجه لسه اول مره بستخدم ايه اداه نكره. تمام. طبعا هي طبقا للسياق، ولكن يعني في الاغلب بنستخدم كده das ist ein Lippenstift. تمام. Lippenstift. Lippenstift اللي هو الليبستيك. بعد كده اقول مثلا ده الليبستيك بتاع كذا، يبقى انا هستخدم حاجه تبقى عارفها بقى. يبقى das ist der Lippenstift von Martha، وهكذا. ist das ein Autoschlüssel؟ يقول nein das ist kein Autoschlüssel، عشان هنا der Schlüssel. das ist ein Zimmerschlüssel. تمام. كده اقول das ist der Zimmerschlüssel von Edwin. خلاص. يبقى احنا ماشيين بالترتيب ده. ist das ein Sonnenschirm؟ يقول لي nein das ist das ist kein Sonnenschirm. لا دي مش Sonnenschirm. das ist ein Regenschirm. das ist der Regenschirm von Susanna. von وبعدين حاجه اللي هو الملك الشخصي يعني. von اللي هو بتاعت فلان. تمام. ist das ein Volleyball؟ يقول له nein das ist kein Volleyball. das ist ein Fußball. das ist der Fußball von Paul. وبعدها نفس الموضوع. ist das eine Gitarre؟ nein das ist keine Gitarre. تمام. das ist ein Cello. das ist das Cello von Ludger. طب ليه احنا بنقول das ist اصلا؟ مع انهم ادواتهم بتتغير، لان احنا قلنا das ist و das sind ده للاشاره، ملهاش علاقه بالارتيكل. ist das ein Lehrbuch؟ هل ده Textbook؟ يقول لي nein das ist kein Lehrbuch. das ist ein Wörterbuch. das ist das Wörterbuch von Juliane. ist das eine Zeitung قصدي، هل هي دي جريدة يومية؟ يقول له nein das ist keine.
Das ist die Modezeitschrift von Elena. خلاص؟ هذا كده. هنا بقى نسمع ونقرا. البرونومن بصي البرونومن كلهم الايش بتبقى ماين، الدو داين، والزي ايا، زي الاحترام او الزيهات كلها بتاخد ايا. احنا خدناهم كلهم اصلا. المذكر بيبقى ماين والمحايد بيبقى ماين، والمؤنث او اللي هو والجمع بنزود ايه. تمام. يبقى is das dein Stift؟ ja das ist mein Stift. ايوه ده الايه القلم بتاعي. او nein das ist der Stift، لا ده القلم بتاع مين؟ von باول، بتاع باول. is das deine Brille؟ دي نضارتك؟ يقول له ja das ist meine Brille. او nein das ist die Brille von Auto، لا دي البريله بتاعت اوتو. is das ihr Buch؟ هل ده كتاب حضرتك؟ يقول له ja das ist mein Buch. او nein das ist das Buch von Vera، لا ده الكتاب بقى بتاع فيرا. نسمع الاوديو كده نكمل. Kapitel 2 Aufgabe 10b Ist das dein Stift? Ja, das ist mein Stift. Nein, das ist der Stift von Paul. Ist das deine Brille? Ja, das ist meine Brille. Nein, das ist die Brille von Otto. Ist es Ihr Buch? Ja, das ist mein Buch. Nein, das ist das Buch von Vera. تمام يا شباب. هنا عايزين برضو نعمل شبيلن للديالوج ده برضو نفس الفكرة. Ist das deine Tasche؟ Nein, das ist ايه die Tasche von Erika. او ja das ist ايه meine Tasche. تمام. ده قال لنا الاثنين. طب ist das deine Zeitung؟ تمام. هنكتب هنا بس حرفيا هي كله داينا او داين. خلاص. ist das deine Zeitung؟ تمام. يقول لي ja. هنا عايزنا اختار دي يبقى ja das ist meine Zeitung. Ist das deine Uhr؟ اللي بعديها اهي هنستخدم دي Uhr يبقى ايه ist das deine Uhr عشان مؤنثة. ja das ist meine Uhr. Ist das dein Handy؟ هنا dein لأن أداته das. تمام. فمش هنزود حاجة. يقول له nein das ist ايه das ist das Handy von Frau Krause أو whatever. لا ده الهندي بتاع فراو كذا. Ist das dein Auto؟ هل دي العربية بتاعتك؟ يقول لي ja das ist mein Auto. Ist das dein Schlüssel؟ هل دي الشلوسل بتاعتك؟ ja das ist mein Schlüssel. Ist das dein Stuhl؟ هل ده الكتاب بتاع الاستفتاء الشتول بتاعك او الكرسي يعني بتاعك. Ist das dein Stuhl؟ يقول لي nein das ist ايه der Stuhl von Jürgen. تمام. Ist das dein Lehrbuch؟ هل ده Textbook بتاعك؟ يقول لي ja das ist ايه mein Textbook او ده Lehrbuch. هنا بنعرف جيجنشتاين جديدة. ده كالندر ينفع اللي هو دفتر المواعيد او الكالندر عادي. ein Kalender. Der Drucker الطابعة البرينتر ein Drucker. das تليفون عادي غير الهندي. تليفون بقى يعني التليفون العادي، اما الهندي التليفون المحمول الموبايل يعني فون. ein تليفون. der اللابتوب عادي جدا ein لابتوب. der Bildschirm المونيتور ein Bildschirm. خلاص. نسمع الاوديو بتاعها صح؟ Kapitel 2 Aufgabe 11a Gegenstände im Büro. Der Kalender. Ein Kalender. Der Drucker. Ein Drucker. Das Telefon. Ein Telefon. Der Laptop.
Ein Laptop. Der Bildschirm. Ein Bildschirm. اوكي يا شباب. ندخل بعد كده. هنا برضو نفس الفكرة، بس عايز يقول لنا ايه اللي موجود هنا ومش موجود هنا. المفروض نسأل تمام. Was ist im Büro A? Was ist im Büro B? Fragen und Antworten Sie wie im Beispiel. Arbeiten Sie zu zweit, اشتغل في اتنينات. verwenden Sie die Nomen im Singular. اشتغل ايه النومن في السنجولار يعني. قلنا كمبيوتر، تروكا، كافيه، ماشينة، بريلا، شتفت، تليفون، كل دول قلناها. تاسة قلناهم كلهم. شرايبتش عامة صح، اللي هو المكتب. خلاص. حرفيا ترابيزة الكتابة اللي هو المكتب يعني. خلاص. بس فهنا نبدأ نفس الفكرة. ist in كذا ein Stuhl. هل في البيرو ده ein Stuhl؟ ist in بيرو مثلا ب ein Stuhl؟ يقول لي يا تمام أو nein. خلاص. طبعا لو يا عادي، لو nein يبقى ايه هقول kein. يبقى ja im Büro B مثلا ist ein Stuhl، أو nein im Büro B ist kein ايه Stuhl. مفيش ايه، مفيش أي Stuhl. هنا مثلا بيسألوا ist in Büro A ein Bild؟ هل في بيلد؟ يقول له يا nein ist im Büro A مثلا ist kein Bild. فهنا يسألوا بقى ist im Büro B مثلا whatever ein Bildschirm مثلا في B، فيقول له ja in Büro B ist ein Bildschirm. خلاص وهكذا. خلاص. يبقى هنا يا شباب النومن والارتكل عندنا bestimmte Artikel اللي هي der das die، unbestimmte Artikel الأداة النكر اللي هو ein وein. نيجاتيفا، وما ننساش ein وein ما لهمش جمع. نيجاتيفا Artikel ده kein وkein. تمام. possessive Article ده اللي هو mein والحوارات بتاعتها كلها. تمام. فالداع مذكر، الدي مؤنث، الداس محايد. خلصنا من الحوار ده البشتمت. ein مذكر، eine مؤنث، وein محايد نيوترال. تمام. نفس اللي بيمشي على ده بيمشي على الباقي. كاينة وكاين. ماينة هنا ماين، ماينة وماين. خلاص. اوكي. هنا دي الفونيتك اللي انا كنت قاعد ادور عليها وبقول لكم فاضل جزء كمان. الفونيتك التاني اللي علينا ان احنا نفرق ما بين الديفتونج اي اي تمام اللي هي اي، واللانجا اي لاوت، الصوت الطويل قوي بتاع الاي اللي هي اي اي اللي بتنطق اي. يعني انا عندي مثلا يا شباب، بص انا عامه في دي عشان انتوا بتتلخبطوا فيها، كنت بقول اجي اهو عندنا الاي عشان نكتشف القلم فين. ها اهو الاي والاي اول ما تشوفهم عشان بتتلخبط فانسى ان انت بتقرا اول حرف واقرا تاني حرف انجلش. فتاني حرف انجلش ده ايه؟ اي. تمام. يبقى فعليا هتنطق كده الاي على بعضها بتتنطق اي، وهنا هتتنطق اي تمام بالانجلش حرف الاي، يبقى فعليا هيتنطق الصوت ده على بعضه ايه؟ اي كصوت. فاهو اي زي هنا ايه؟ ein mein dein Zeitung Zeitschrift Schreibtisch heißen schreiben arbeiten. يبقى اي. اما الصوت التاني اللي هو اي اللانج تمام زي die sieben bedienen viel spielen studieren hier sie wir wie. اوكي. نسمع الاوديو بتاعت الفونيتيك ده وبعد كده ايه نكمل. Kapitel 2 Aufgabe 13a Phonetik. Ein, mein, dein, Zeitung, Zeitschrift. Schreibtisch. Heißen. Schreiben. Arbeiten.
Die. 7. Bedienen. Viel. Spielen. Studieren. Hier. Sie. 4. Wie. تمام يا شباب. عايزين بقى نسمع اللي بعده وتحاولوا تحطوا الحروف اللي هنا الصح. يعني هنا هتبقى هنا مثلا ال AE، هل هنا هيبقى AA ولا EA وهكذا. اوكي، من الصوتين اللي احنا اخدناهم يعني الحروف، هتحطوا الحروف الصح. هنسمع الاوديو وبعد كده ايه؟ Kapitel 2. Aufgabe نسمع الاوديو وبعد كده نحلها. خلاص. Kapitel 2. Aufgabe 13b. Phonetik. Das ist meine Zeitung. Was ist deine Muttersprache? Ist das eine Modezeitschrift? Ich studiere in Leipzig. Frau Müller schreibt viele E-Mails. Knut liest gern. تمام يا شباب. يبقى دي das ist meine Zeitung. Was ist deine Muttersprache? Ist das eine Modezeitschrift? Ich studiere in Leipzig. هنا أي. Frau Müller schreibt viele E-Mails. Knut liest gern. خلاص. هنا بقى. Wie viele? كم عدد؟ hören und lesen Sie. تمام؟ هنا هنترجمه وبعد كده نسمع. Frau Müller schreibt heute 50 E-Mails. Frau Müller كتبت النهارده 50 ايميل. يبقى كتبت النهارده ايه؟ 50 ايميل. Dr. Klein untersucht heute 34 Patienten. كشف النهارده على 34 قصدي عيان. Sabina lernt heute 46 Vokabeln. اتعلمت النهارده 46. انا قاعد احول ليه؟ 46 Vocabulary جديده. Herr Faber präsentiert heute 2 Projekte. عمنا ده قدم النهارده 2 بروجكت. 74% der Österreicher sagen Hallo. 74 من النمساويين بيقولوا ايه هالو. نسمع الاوديو ده وبعد كده نسمع الزahlen لوحدها. Kapitel 2. Aufgabe 14a. Wie viele? Frau Müller schreibt heute 50 E-Mails. Dr. Klein untersucht heute 34 Patienten. Sabine lernt heute 46 Vokabeln. Herr Faber präsentiert heute 2 Projekte. 74% der Österreicher sagen Hallo. تمام يا شباب. هنا بقى hören Sie und lesen Sie laut. عامة دي الأرقام لازم هنحفظها. تمام، احنا كده كده هنسمعها. اوكي، ولكن احنا نكتب الأرقام ازاي. اوكي، فهنسمعها الأول وبعد كده ايه أشرح لكم نكتبها ايه ازاي. اوكي. Kapitel 2. Aufgabe 14b. Zahlen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 101, 121, 1000, 10.000, 100.000, 1.000.000, 1.000.000.000. تمام يا شباب. يبقى كده نركز على فكرة حاجات معينة. أول حاجة بنلاحظ من أول 13 بنقول المقطع الأخير تسين، تمام، اللي هو عامل زي تين في الإنجليش، اللي هو 13 14 15، تمام، فتين في الإنجليش اللي هو تسين. خلاص، دي بوينت. البوينت التانية بنلاحظ حاجة إن زكس وزيبن لما بيضافوا لأي حاجة بعديها كلمة، فزكس بتتشال منها الأس فتبقى زيش تسين، وزيبن تتشال منها الاي ان فتبقى زيبتسين. برضه نفس الموضوع مع زيشتسش وزيبتسش. خلاص، دي تاني بوينت. العشرينات والثلاثينات والاربعينات والحاجات دي كلهم اخرهم المقطع تش، سوري تسش. تسش دي اللي هو ماشي، تسش دي اللي هو زي التي واي في الانجليش اللي هي 20 30 40، فزي التي واي دي. الملحوظه بقى الاخيره ان الحاجه الوحيده اللي مش اخرها تسش واخرها سش اللي هي ايه؟ ال 30 هي 30. اما الباقي 20 40 50 60 واخره تسش، ما عدا 3 تبقى 30. اوكي، بالسين بس. اوكي، بكتب الارقام ازاي؟ اوكي، بالطريقه دي. انا مثلا عايز اقول هي زي العربي بالظبط عامه. اوكي، اهم حاجه بالنسبه لنا اخدناها المره اللي فاتت und. خلاص، فانا مثلا عايز اقول 21، فهي 1 und 1 بقول 1 und 20. ببدا بالاحاد، ببدا باليونت الاحاد، بعد كده احط und، بعد كده الايه؟ العشرات 1 und 20. خلاص، ملحوظه عين اهي تشال منها الاس عشان الاضافه برضه. خلاص، ملحوظه ثانيه، الرقم بيبقى كلمه على بعضها ما فيهوش فراغات. حتى لو كتبت 1576 1000 مش عارف ايه، كله بيبقى كلمه واحده حرفيا. يعني انا ممكن اقول مثلا اجاوب 1833 لو اعتبرناها مش تاريخ يبقى 1000 800 ثانية يا شباب، طلعها لفوق بس شوية عشان انا بتشلل لما بكتب تحت. ماشي، 800 3 und 30. كل دي كلمة على بعضها. خلاص، كلمة واحدة مفيش فراغات. اوكي، غالبا كان بيوفروا زمان يعني. المهم يبقى 1833 نفس العربي بالظبط.
تمام. ولكن نركز und ما بتتحطش بس غير ما بين الآحاد والعشرات. اوكي، يعني ما بين هنا 31 65 67 ما بين ال 100 واللي بعدها غالبا تمام ما بنحطش und. اوكي، يعني بنسبه 99 و99 دي تول دي ما بنحطش und. يعني مثلا 101 اهو 101 على طول und اوبشنال تتحط، ولكن مش مستخدمه بجد، يعني هتسمعها على طول من غير und. ها زي اللي بعدها 121 121 حطيت الاوند ما بين ein وال 20، ما حطيتهاش ما بين ايه الهوندات والاين. تمام، يعني لو قلت لك 111 انا في العربي اهو بقول و، لا في الالماني هقول 100 1000 على طول 100 1000 111 مش هحط اوند. خلاص، لان الاوند اكسكلوزيف اكتر لفكره ما بين الاحاد والعشرات اليونت سنتنس. خلاص، بس هنا مثلا نقعد نتدرب شويه على الارقام. هنا مثلا ده 77 يبقى 77 اللي هو تحت على الشمال خالص، او ده 100 ده 19 ده 50 ده 21. بنلاحظ حاجه صح، كلمه 20 مش بتبقى 2 عشان كل شويه بتقعدوا تلخبطوا فيها. رقم 2 لوحده 2، ولكن 20 20 تفتكروها ازاي؟ 2 و20 نفس الموضوع. 2 لوحدها ما نقولش 2 توتي، تمام، ما نقولش كده، بنقول 3 و30. تمام، 440 نفس الموضوع عادي جدا. 550 تمام. فاما في 2 بنقول 20 بنغيرها. فهنا برضه نفس الموضوع 20 خلاص. اوكي، هنا 70 82 اللي على اليمين تحت خالص دي 82 وهكذا. اوكي، اسمعوا الاوديو، حاولوا بس انتوا تجس كل واحد ايه نوته ايه، بعد كده اسمعوا الاوديو من الدرايف او حاجه. هنا هنسمع بقى الحروف سوري الارقام، ونحاول نكتب هما ايه بالارقام عادي. خلاص، هنكتب هما ايه بالارقام. اوكي، نسمع الاوديو ده رقم 229. اوكي، Kapitel 2, Aufgabe 15a. Plural der Nomen. 18 Stühle. 17 Stifte. 2 Drucker. 12 Schlüssel. 21 Tassen. 4 Zeitungen. 8 Bilder. 5 Computer. 6 Lampen. 7 Regenschirme. 45 Bücher. 14 Taschen. 9 Handys. 3 Tische. 13 Laptops. تمام. يبقى نحل. مثلا اول واحده كانت 18 تمام، بعد كده 17 بعد كده 2 Drucker 2 Schlüssel كانت 12 Tassen كانت 21 Zeitungen كانت 4 Zeitungen 4 Bilder كانت 8 Computer كانت 5 Lampen كانت 6 Regenschirm أو شرم المظلة كانت 7 Bücher
كانت 45 taschen كانت كانت ايه 14 Handys كانت 9 Tische كانت 3 ولابتوبس كانت 13 اوكي. طبعا ده انا هسكبها لان احنا اخدنا في السيشن الثانيه الاساسيات القواعد الجمع، قواعد الجمع كلها بحواراتها بالاكسبشنز بالبلابلات دي كلها. فهنا حرفيا هو عامل لك ايه؟ قال لك شوف من الكلمات اللي فاتت، تمام؟ يعني ادي هي الكلمات دي خلاص، وقول طبقا للنهايات انت شايف كل واحد اخذ نهايه ايه في الجمع خلاص. فمش قايل مش قايل القاعده، قايل لك هو في شويه نهايات ودي ايه استنبط لي، تمام؟ او دي امثله عليه، زي كافيه ماشينه تبقى كافيه ماشينن وهكذا. لكن احنا اخذنا القواعد بتاعتها واخذنا دنيتها في ايه في السيشن الثانيه بتاعت البيزكس خلاص، وخلصنا من ايه؟ من الحوار ده خلاص. فراجعوا على البلغه يا شباب من سيشن البيزكس وبعد كده ايه كمل. هنا ديالوج mit Zahlen، ديالوج بقى ايه بالارقام. هنا في ist die Telefonnummer von كذا، تمام؟ Martina يقول لي die Telefonnummer von Martina ist 5 26 39 81، تمام؟ بننطق بالطريقه دي اوكي. wie ist die Telefonnummer برضو von، بس هنا دكتور ميلر، die Telefonnummer von دكتور ميلر ist 6 47 35 27. wie ist die Telefonnummer von Anton، تمام؟ اهي في بي يا شباب اللي هي دي، هيرد عليه هنا اهو. die Telefonnummer von Anton ist 2 25 34 71. بعد كده يسأله was ist die Telefonnummer von Eva، يرد die Telefonnummer von Eva ist 9 98 76 53. was ist die Telefonnummer von der Polizei، already وحطيتها. die Telefonnummer von der Polizei ist 110. كده يسأل was ist die Telefonnummer von der Feuerwehr، المطافي. ده اسمه die Telefonnummer von der Feuerwehr ist 112. هنا ده الديالوج تاني، ولكن بيتكلم عن فكرة الكنتايشن اللي هو العلامة او اللي هو بتاع اللي بتبقى ظهر العربية دي، مش اسمها بالعربي. المهم ان هي بتبقى حاجة تعريفية او اللي هو زي الرمز او سيمبل او اللي هو ايه مش فاكر اسمها ايه، اللي هو الارقام بتاع العربية يا شباب، مش فاكر الصراحة اسمها بالعربي، بس اللي هي البتاعة دي اللي بتطلع حرفيا لما تجيب عربية وبتبقى أرقام ومش عارف إيه. هنا طريقة الكتابة بتاعتهم في ألمانيا بتبقى مختلفة شوية أو طريقة معينة، تمام؟ هنا مثلا welches Kennzeichen hat dein Auto، تمام؟ هنا welch عادي وبعد كده Kennzeichen hat dein Auto، إيه الكنتايشن اللي بتملكها إيه عربيتك خلاص. فماين Auto hat das Kennzeichen LZB 6168. هنقولها على بعضها 6168 خلاص. فيسأله wohnst du in Leipzig، انت عايش في لايبزيج؟ فيقول له ja ich wohne in Leipzig. عارف منين؟ من البتاع اللي تحت دي خلاص. woher kommt das Auto، منين جت العربيه دي؟ طبقا لايه لوحه العربيه بتاعتها، تمام؟ ب تبقى برلين، ب او تبقى بوخم وهكذا، دي دوسلدورف، دي دريسدن، دي اوت دورتموند، اي اسن وهكذا كل دول خلاص. هنا دي اهو مثلا ال، تمام؟ فانزل على ال ادي دي لايبزيج اهو. هنا اللي بعديها مثلا ب، فبي دي برلين، ها تبقى هانوفر، تمام؟ اف تبقى فرانكفورت وهكذا. يعني يبقى welches Kennzeichen hat dein Auto؟ هيقول mein Auto hat
das Kennzeichen احنا في بتاعت برلين يا شباب. hat das Kennzeichen ماشي hat das Kennzeichen B O B 3657. خلاص. فيسأله wohnst du in Berlin؟ يقول له ja ich wohne in Berlin. اللي بعديه welches Kennzeichen hat das Auto von Otto؟ das Auto von Otto hat das Kennzeichen واقول بعد كده عادي HFC تمام 865. تمام. فwohnt er in Hannover? Ja, er wohnt in Hannover. Welches Kennzeichen hat das Auto von Marie? Das Auto von Marie hat das Kennzeichen عندها اللوحة البتاع دي واقول على طول F MX X قصدي 354. تمام. wohnt sie in Frankfurt؟ يقول ja sie wohnt in Frankfurt. خلاص. وبس ده كده السيشن عندنا يا شباب النهارده. كفايه كده عليكم. نركز يا شباب ان احنا نحفظ الكلمات اول باول اللي احنا اخدناها دي. تمام. الارقام تتحفظ كويس قوي واقعد اتدرب احط ارقام فانتزي كده من دماغي واكتبها. طب اعرف منين ان هي صح؟ اكتبها اسمه ده على جوجل، اكتب الرقم وجنبه ايه ان دويتش تمام او ان جيرمان. خلاص. وهيكتبه لك وانت ايه تقارن بين الاثنين. بس القاكم ان شاء الله السيشن الجايه. ربنا معاكم يا شباب وتشوس.